Mish-mish. Mish-mish. يا ما تنحت في النور النور الاحمر ده. تعالي تعالي راح تعالي تعالي كم يو على رجلك كم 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 لا خليها هيك خليها هيك عشان رجلي ما مش مش انت عارف اسمك ها عارف اسمك ده فيديو ده فيديو مش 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 يا ولا ولا الطول هي عنوان ولا بنت مش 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 شفت بقى انت اللي بقى اللي بتقول لي انا قعدت تقول لي ما بلاش تحط الكاميرا في وشها هتسحب من الكاميرا على طول كده مش مش خلاص بص بص مفيش ملايكة خالص مش مش يلا يلا مش مش يلا مش مش زهق خلاص بص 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 ولا ولا بص بص ولا طب ما ترديش عليه بقى لما يقول لك مش مش ما ترديش عليه طب ماشي خالص عايزين نشوف اذا كان في الفرن اللي بره المدينه ده بيعمل قطايف ولا لا عشان نسيب الجماعه دول يا سيد ركز معايا يا سيد